مرحبا دكتور. هلا عيني، يا مرحبا، اهلا وسهلا. شلونك عيني؟ الله يحفظك. شنو هالتطورات الحلوة؟ تطورات؟ شو انت جايتنا قبل هالمرة؟ لا، متابعتكم على الانستغرام. شكلك متابعه مو جاية. دكتور بصراحة انا اليوم كلش فرحانة لان اجيتكم، وبهالمناسبه طبعا سعيدة انه انا مستلمه سلفه. طبعا هواي بنات يسلمن سلفه العصر هم هنا. يلا اكيد عيني. تعرف دكتور انا اريد تغيير بصراحة يعني، ودانشت فكرة وحسيت انه اريد اشتغل بهاي المنطقة. تغيير تشمي هاي المنطقة، لان عندي شوف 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 الاجفان نازله يعني مغطيه عيني. كلش نازله. منا اريد سحبه. سحبه عيني. دكتور لايقت لي مو؟ كلش لايقت لي. وهاي الحاجب ليش مدى اطيق نفسي؟ صعده. حاجبي نازل، اجفاني نازله. فهمت. بس وحدهن ما تحس بالنتيجة مثل مال بنت خالتي من حسي ماخذه وياها. بنت خالتك عندنا مشتغله؟ لا هي مشتغله تجميل يعني. ولا يهمك. خليك تضحكين على بنت خالتك خلاص. وياها سحبه الخد.